السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في حلقة جديدة من The Legend of Zelda Breath of the Wild. الحلقة متاع اليوم باش تكون مخصصة لل DLC pack 2 Land of Prodigy. كما تعرفوا طبعا عملنا حلقة أولى في Land of Prodigy و Prodigy وقت عملنا فيها أول محراب، تو إن شاء الله باش نكملو المحراب الثاني. donc كما يقولوا باش نبداو l'épreuve لازم نمشيو للمحراب البداية. شوفوا يبداش مع بتاع السلاح متاعنا كما اللي فات. Bienvenue, sois bienvenue. ال DLC 2 اللي هبط يوم 7 ديسمبر. اخر كيمشي 4 اماكن. احنا مشينا المكان بركة عملناه سي الحلقة اللي فاتت من ال DLC. نمشيو المكان هذا donc ال tour، ومن هو ننطلقوا ان شاء الله. نمشيو لهذا. اللي بديناها كي نلبس هذوما. أوه. Abandonner plateau de ville. Donc باش نخرجو من وحدة، خاطر خرجنا من الوحدة، خرجنا من المنطقة. لحظة باش نوريكم نص ساعة فاتتني، ربع ساعة ما عملتش التسجيل كيفاش قتلت أول واحد فيهم. خلينا نشوفوه نرجعو لكم. خلينا يصير التسجيل باش تشوفوها. شفنا هذيك دوكا. نرجع للعبة. كان نلبسو اللبسة. الدنيا ظلمة برشا وغادي ما ثماش صحيح. هيا quoi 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 quoi. تعدت على خير. لبس العادي متاعي، لبست هويكا ما يصيرش هذه ديسك. ضربة بركة. لمدو نمشيو تويكا. Sanctuaire. حلو برشا ال DLC ثاني، مازالوا في برشا حاجات يعني، فيه ألبسة تنقدوا حلقات خاصة بالألبسة الجديدة اللي موجودة في ال DLC pack 2، إن شاء الله تحصلوا عليها من كل، إن شاء الله يعني مازالوا برشا حلقات إن شاء الله، يمكن باش تكمل معانا عام ولا عام ونص أخرين Zelda Breath of the Wild. Le temps de la réflexion. في عودة ننقز سي حطيت ركبت شنو نقزت عليك، نعاودو نهزو اللي ورانا. هذا كل على خاطر هذه. 41. اوف، خلينا نشوف ال sanctuaire. هاكا كمل الكنز، هاكا ولا عنده قدام الكنز. لا إله إلا الله. أنا عدنا بعد جهد طويل. أحبانك غرت. هاي كيف التصوير في نص حتى البقعة وصلنا لها. ان شاء الله نمنع ان شاء الله. واي واي لا طلعنا على ابليس. الركعة الأخرانية بكل. وننطلقوا. ايواش لا هاي 50 مرة عاودت، 50 ولا 60 مرة عاودت. صعيبة على الآخر برشا برشا برشا. هذا تشجيرة. وأخيرا وأخيرا وأخيرا. ضربت فيه ساعتين 3 سوايع يمكن من المحاولات باش نجم تفرغوا الكل، نجمت نكمل الكل. المحراب على كل، المحراب الثاني هذا في ال DLC pack 2. مازالنا زوز محاريب ان شاء الله نحاولوا نكملهم في كل حلقة محراب. حلقات ال DLC تلقاهم فيهم مكتوب عليهم DLC pack 2 زاد مكتوب عليهم، مش تفرقوهم بين الحلقات الرسمية متاع Legend of Zelda Breath of the Wild. زورونا على الموقع tunisianshare.ja، زورونا على قناة اليوتيوب وعلى ال page الفيسبوك. أو صديقنا عصاغيم. Un autre voyageur de ce lieu isolé. Oh. Ah. Gens qui parlent d'un héros. Crois-moi, si tu veux, Oh. Oui, bien sûr. Oh. Oh. Okay، قالنا برا زور الاماكن اللي شفتهم اللي موجودين في الغنية. En tout cas نرجعو تويكا لل قعدونا نزو sanctuaire، نرجعو sanctuaire البداية. Donc نوصلو لنهاية حلقتنا متاع اليوم، الحلقة الثانية متاع ال DLC متاع ال pack 2، عملنا فيها المحراب الثاني. إن شاء الله نتقابلوا في حلقة جاية مع The Legend of Zelda Breath of the Wild. نخليكم ما تنساوش tunisianshare.ja، قناة اليوتيوب وال page الفيسبوك. خليكم نقول لكم اللقاء. سلام.